نرفدوا شويه. شكون اللي ولاو دي زونترينور يا رضوان؟ ولاو اللي ديشان لورون بلون زيدان في ريال مدريد، غارسيا في ليل روما، لوغوان، فانغال، ارسنال، وزيد لك ولادهم اللي يحكموا جابوا خطره واحد سوميتي مونديال خطفوا كاع واش معاه ورانا موراه ومن بعد روح رانا هنا ماشي كل عام. خاطرش دوك عندك مشكل في البروبليم راه في الجيري. واش عندك لي جوار يجيو دات فيفا هادو دوك اللي طرونجي هذا ما ينجابش يقعد هذا ما جو سوي سوري يتقلق يقعد وحده هنا يدور بدا يدور في الجزائر يروح يشوف ماتش الشامبيونا يشوف يكسروا في الكرياج ويهبل يقول وين جيت انا بكل صراحه يولي يخدم مع الاخرين من البعيد يشوف كيفاش صح ولا لا. لي بروبليم هادو يفو حنا عيبنا نعرفوه صح حنا نتحملوه. كي تجيب واحد تاع هنا يقدر يروح انا سوا هذيك سوا ماشي هاديه باسكو يجي هذا لونترينور اللي راهو نيفو ماهوش حاجه كبيره في اسبانيا. اخي هنا الورق اللي يهضروا ماشي انا يا اخي انا نحط 3 4 لونترينور تاعنا قال نديروا لا دي تي ان يحطوا يدوروا بها لي زونسيان جوار باسكو راني نشوف بلي مازال ما سمعت حتى ما شفتش انا لي زونسيان عليكم مازال مش جدد. ومن بعد نحكيو على لا دي تي ان جايه في الباب تاع هاديه هكذايا. وهنا تاعك هما اللي ديتيكتيو ويتبعوا وهما اللي يونطرينيو 3 فوا بار 3 جور بار موا ولا 4 جور بار موا تو هنايا وكذايا وتخدم دونك سيزون توجد. اسمع لي كي تسمع كلامك هكذا في هذا ما ينجحش. لا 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 شوف انا خاطرش كاين بزاف يحسبوني ناس غلط. انا راني نهضر بلي ستاتيستيك انتوما تحبوا لي ستاتيستيك اليوم نتكلموا هل هذا مدرب كبير؟ جو بوز لا كيسيون. لا ماشي كبير صح. كل مدرب كبير يبقى عنده بدايه. يخلينا واش قلت لك ماهوش مدرب كبير صح هكذا. وتمنيت قلت لك ان شاء الله نكون غلط وان شاء الله ينجح وندير كوب دافريك ان شاء الله. انا غالطين ولكن بكل صراحه انا فرحت كي بديت لي بزيدان وغوارديولا وحنا ما نقيموش تاعنا. المشكله وهنا وقتاش نكبروا ونتيقوا بيناتنا. علاش انا انت اي واحد مسؤول في كره القدم سواء كلوب فيدراسيون ولا ليغ ولا مام دوت ديسيبلين في الرياضه في الجزائر علاش المسؤول تاع هذيك لا ديسيبلين بوكس كاراتي جيدو اتليت باش ما نطيحوش في جهه يقول لك هاك دفيز يا اخي هنا ساهلين في الهضره فهمتني. علاش هما كمسؤولين يخموا يجيبوا ان ايترونجي كيلكو سوا علاش باسكو ما يثيقوش في الالجيريان سي بروبليم. هذا هو ان بروبليم يعني انا كومبلكس سميه اللي حبيت. ولهذا ان جور سي اون ناريف با un jour, je dis bien un jour, dans 3 ans, dans 4 ans, dans 5 ans, je ne sais pas, dans 100 ans, je ne sais pas. Si on n'arrive pas à produire et à faire confiance aux Algériens, aux compétences algériennes, il faudrait que لازم المسؤولين اللي يكونوا في الرياضه يفو نجيبوهم من هي. عندنا دي زيميغري الجيريان اليوم عايشين في كندا عايشين في فرنسا بيان سور نديرهم. علاش نتايا تجيب من هي وعلاش حنا انت ما تثقش فينا وحنا نثقوا فيك اصحاب الرياضات دون ديزون سي سا ناريف با كيفاه انت ما تثقش في لا كاليتي الجيريان ولا الاخرين يثقوا في الاخرين. لا كلام صواب. انا سي سا مارش با ان شاء الله هذا لونترينور ينجح باسكو سافي ريان دير اونترينور دي بتي كلوب بتاتر لا كاليتي دي جوار اوسي الي امبورطون. لو كان بتات حكم ان غران كلوب بتاتر لا كاليتي دي جوار يكون عندك دي جوار لا كيسوق انا نقول لك لي جوار كيفو لونترينور سي فري ترفدوا يبان في القمه فهمتني كيفاش. ولكن كاينه حاجه اخرى كان خدم بوندون 22 ولا 20 ما دا حتى كلوب دو نيفو كانا. هذا هما اللي نحب نقول مانيش نقول انا هذا ولا ما نعرفه ماني نهضر على لي ستاتيستيك وان شاء الله نكون غلط. دونك ميم سونس واش قال علي بن شيخ البعض يقول لك بن هذا كيفاش. هذا هو السؤال الاول. الان لابريسياسيون تاع براهيمي راح تكون مؤثره في المجموعه. الا قال لهم مدرب بالك وهذا صحيح راهي حاجه وإلا قال لهم هذا مكان عادي مدرب عادي كيفاش راح يستقبلوا اللاعبين. انا نظن باللي براهيمي راح يكون عنده دور كبير. هي في هذه الحاله النقطه المهمه الحاله انتم بيناتكم تقولوا هذه جوار هذه تحكي ما بين جابوا هذاك المدرب انا نعرفوا بيان عقليته ماشي مليح الي سيفر يقول لك تحكي فيها هذه كيش تعاملت مع ان بون انترينور لي زونترينمون تدريبات لانك جو سي بيرسوادي كو الصبحيه تاع اليوم براهيمي جوز لا ماتيني في تليفون مع لي جوار يكون يحكي لانه هو يعرفه جيدا عمل معاه في الموسم اللي كان احسن لاعب في غرناطه وكان يحطوا مدافع في البون لانه تعامل المدرب والمهم تعامل المدرب مع المجموعه. فلسفه هذا المدرب كيش راح تكون الحوار والتواصل مع اللاعبين مهم جدا. لو من البدايه عرف كيش يتعامل ويوصل الحوار ما بينه وبين المجموعه. قلت لك في البدايه هذا منتخب ماشي نادي منتخب يعني منتخب اللي يكون في فورمه جيده في الوقت ولا في مرحله من المراحل هو اللي يكون موجود كاساسي. خيارات المدرب مهمه تعامله مع المجموعه السيطره الحوار بينه وبين اللاعبين تاكتيكسيان يعني اكثر يعني برورديناتور بيتا ما كان نقول ولكن عنده شخصيه اكبر قويه يسيطر على المجموعه. ما عندوش علاش قلت لك هذا المدرب بالنسبه لي المعلومات اللي عندي واللي حكاوا لي عليه النجم الاول
هو المنتخب، هو ماشي اللاعبين، ماشي اللاعب. حتى ولو تكون يعني منافسه بينك وبين هذا يكون احسن منك، هو اللي يلعب، ما يخيرش يعني على حساب الاسم، يخير على حساب الفورمه اللاعب. ومن هذا الجانب هذه نقطه مهمه في المنتخب، مهمة في ليس المنتخب. النادي يعني النادي عندك الوقت تحضر وهذا الستار برومي هذا الدوزيام، ما عندكش هذه امور اخرى واضحه. حسن غوله، نعرفوا باللي افريقيا عندها خصائصها. انت راك في الجنوب وحنا رانا في الشمال، ولكن كي نروحوا للجنوب ولا انت كي تجي للشمال ماشي كيف كيف. انت كي تجي لهنايا حتى في وقت الاخر لازم انا كي نروح لتما تقول لي يا ولدي بالك الليله والبرد ماهيش خانه كيما تاع النهار، وانت كي تجي لهنا نقول لك يا ولدي البس تاع الصفره. يعني كاين خصائص تاع افريقيا. هذا المدرب ما يعرفش افريقيا تماما، ربما عمره ما زار حتى بلد افريقي، عمل الا في اسبانيا، ما عملش في منتخباته كما قال لك رفيق سمير حتى علي. المنتخب والنادي ماهوش كيف كيف، سي حاجتين يعني حاجتين مختلفتين تماما. هل تعتقد باللي راح يلقى صعوبه لو ما يكونوش معاه، خاصه انه اختار محضر بدني وجاب خيسوس كنداس كمساعد الاول، فيها حديث على زغدود كمساعد ثاني. هل تعتقد بانه التجربه الافريقيه هذه هامه وهامه جدا لمدرب؟ معلومه فقط انه هذا اضافه الى الحق النهائي كاس الملك خسرها امام مايوركا 3-0، صعد مرتين الدرجه الاولى في البالمارس تاعو الان في اسبانيا. تدخل في البالمارس هذه انه فاز مرتين على البارسا، من بينها مره مع غرناطه وسجل هدف مقابل 0 سجله ياسين ابراهيمي، وفاز مره واحده على الريال. قال لك هذه تبين بانه سي كان يعرف كيفاش يغلق، يعرف كيفاش يلعب مع يقرا مليح الفرق المنافسه. صح، هذه صح. انت تقول لي قرا مليح، انا نقول لك ولا نجاوب هكذايا، انا نقول لك ما قراش مليح هذه، لان هذا العام 14 ديفات 6 ماتش نول و4 فيكتوار. انا 5 فيكتوار 5 فيكتوار، نخسر مع الريال ونخسر مع البارسا، واش عليه؟ وفي عود 14 ديفات وندير 4 ديفات 5 ديفات، في عود 6 ماتش نول ندير 2 ماتش نول، في عود 4 فيكتوار ولا 5 فيكتوار ندير 12 فيكتوار. صح. هذه سي صاريف اون فوا لي كلوب تعرف يربحوا لي كرون كلوب، انا نشوفوهم دائما كل عام يصراو، ولكن المشوار هو الصح. المشوار هو الصح. انا جو ني ريان كونت سيت اونترينور لان ما نعرفوش، انا نتبع لي ستاتيستيك، انا نتكلم باللي ستاتيستيك. لي ستاتيستيك راهم يقولوا بلي سي ان اونترينور بدل بزاف لي كلوب، سي ان اونترينور موان. دوكا سي نقولوا نتبعوا الكلام تاع سارتا يقول لك مليح، الناس اللي راهم يهضروا في الشارع كاين اللي راهم يقولوا مليح، كاين اللي راهم يقولوا لا. كاين انقسام صح، كاين مقسومين صح. دوك نهضروا لابارتي الاولى، يقول لك اونترينا كوميم لي كلوب ديفيزيون 1 ديفيزيون 2، بصح ما قلعش او ما خدمش عامين ثلاثه او في 20 سنه 22 ans هو ما قلعش. وقتاش يقلع؟ 70 عمره 50 سنه. واش عليه كي نزيدوا له عامين 70 سنه يقلع؟ لا ما تقوليش 50 سنه او ما نتكلموش على لاج، نقول لك 22 ans لوجيكمون تقلع. مام هو يشونج دو بيي كاع يروح يخدم بوتيتر ان انجلترا. خلينا يونان تهضر لي يونان ملاح في ليستوار وفي الاخر، خلينا تهضر لي يونان. لا خطر لا كراس اللي حقت خطر احنا كنا نربحوا لا كراس، كنا نتخاطروا عليها وجبد لي لا كراس. لا ريح في اسبانيا، نقعدوا اسبانيا. كان يغير قلت لك يغير يروح لانجلترا، يروح البرتغال، يروح لايطالي، يروح نوشاتيل. نوشاتيل يا رجل تعرف نوشاتيل، نعرفها نوشاتيل مليحه، تروح لك القالم والهواء. واش كاين مثلا يعجبني كيقول لي هذيك الشوفيره تاع شيكولا. لا روح شوف، كاين الايطالي، كاين البرتغال، كاين لانجلترا، فرنسا، الالمان، اون فرنسا. ربما في ان ديكليك مان بور لوي، فهمني. ولكن هنا راه ممكن ينجح، ممكن ينجح. يعجبني عليه يريبك ما يقول لي ممكن ينجح. مانيش نريب فيه، لا انا نتبع اللي اعطيتوني الورق باش الناس ما تغلطش. هاهم شوفوها لي ستاتيستيك تاعو، انا ما نعرفوش المدرب مانيش نقول لك ماشي مليح، انا نقول لك ما ديكولاش في 22 صح. انا هذا واش نتكلم. مازال كيسيون وحده تفضل نبوزيها لكم في 4. هذا لونترينور سيني كونترات اوبجيكتيف 2 ما سيرياليز لوبجيكتيف يكمل سيرياليز صح. بعد شرح il faut نهضروا الحقيقه. ايماجين n'a pas atteint les objectifs يروح on va refaire à zéro. ومن بعد نزيدوا نحوسوا على نوتر ايترونجي. un autre espagnol. لا ايترونجي نحوسوا على نوتر ايترونجي. هذا هو المشكل. صح. انت قلت لي عليه باللي مدرب اسباني حاليا هما سي لي اللي ناجحين شويه المدربين الاسبانيين. لا الاسبانيول عندهم دي زونترنور دو كاليتي. ايطاليين عفوا نقطعك. ايطاليين المدربين اللي راهم ناجحين حاليا جاي هو الصف تاعو وقيلا منير زغدود. نعم منير زغدود. لا هذا معلومه مؤكده بان منير زغدود حيكون في الطاقم ان شاء الله على كل حال. انا ليا انا كنت نتمنى يكونوا 4 معاه باش غدوه كي يروح ما نزيدوش نجيبوها نيترونجي. يا ولدي ما كوش فاهمين هذه، ما نزيدوش نجيبوها نيترونجي. يا خويا دير 4 راهم يخدموا معاه، خيروا 4 حطوهم معاهم وراهم يخدموا يبران كو دي نوت. كالبان ستيلو راهم معاهم يخدموا يكوناس لور ميتي بصح راهم يجي يا سيدي نزيدوا نتعلموا مع الاوروبي.
يا سيدي بران نوت بوندون 2 ans يشاركوهم لي زونترينور يدوموند الكونساي هادو ولا لو رافي ماشي كونساي باسكو هما راهم الفوق زعماتيك دوموند لو رافي يشاركوا ما يدومونديش اخويا راهو يبرون نوت غدوه هادو عامين نجح يكملوا معاه ما كملوش ما نجحش وما كملوش تاوعنا ياخذوا لا رولاف هذا هو المشكل صح.